بسببي وقع بمشاكل، حطيته بموقف صعب وأحرجته. قول بيرين شغل بالي عليكي كتير. بعرف انه اليوم كان صعب شوي، بس تجاوزناه سوا. بتعرفي مو هيك؟ بس الباقي رح يكون سهل. ما كنت مضطر تعمل هذا الشيء أبداً. أحياناً الحياة بتاخدنا لأماكن ما فينا نغيرها. أنت وأنا لازم نمشي سوا بطريق ما بنعرف لوين رح يودينا بالآخر. فلو سمحتي لا تلومي حالك. بس أنت انجبرت تمشي بهالطريق. ما حدا بيجبرني على شي ما بدي إياه. برد الجو، لا تضلي هون.